Alors voilà, mesdames et messieurs, toutes les personnes éprises de justice et qui ont un certain respect pour les citoyens. Aujourd'hui, nous sommes à Avignon et le 1er juin 2007. Ça fait un an que les Marocains de ce département, ils ont fait une requête adressée aux hautes autorités marocaines. Une pétition signée par 500 personnes qui se plaignent tous du mauvais traitement, de la maltraitance, du vol caractéristique qui est au consulat du Maroc à Marseille. هذا الشيء اللي كيدير هذا القنصو هذا راه ماشي في الامكان. القنصو ما عندوش الحق باش يشيل الماتريال باش يضيع عباد الله في الفلوس ديالهم. فوتوكوبي كيدير له 2 اورو 50. الباسبور يدير له 80,000 فرنك. لا كارت ناسيونال يدير لها 30,000 فرنك 30 اورو. هذا الشيء غير ممكن. ما عندهم حتى شي امكانيات باش يستقبلوا العماله وخصوصا القنصو محمد البرنوسي هادشي اللي كيدير راه ماشي مزيان. On paye des photocopies, il y en a qui payent 7 euros, 9 euros, 10 euros, le passeport à 90 euros, je viens de le faire il y a une semaine à mon gamin, il a 15 mois, je viens de faire un passeport à 90 euros. اسمي حسين قربان حسين لوسوسي اسماعيل دوغوف شوي فيس بريزيدون فوالا ان القنصل العام بمارسيليا تلاقينا مع فيست ودرنا به شكايات وبغى يضربني وداكشي وانا ما قلت ما عرفتش تسب الجمعيات وهذا وان احنا شكينا به على حساب الناس كتشكي على جالي المصاريف غير قانونيه ما بين الفوتوكوبي وما بين les timbres. C'est la honte. Il n'y a pas de travaux, c'est tout cassé, tout pourri, tout sale. Et les photocopies on paye, les passeports on paye. Ça, c'est pas normal. صراحة أي إنسان تسولو إلا ويقول لك لما كنمشي للقنصلية ما كنتش مرتاح. ونتمنى إن شاء الله أن هذا يتوضع حد لهذه الممارسات هذا، خاصة أننا اليوم كنعيشوا وكنحلموا بواحد المغرب اللي يكون كما الحمد لله كنمشيو للبلاد كنلقاو تعامل مزيان. نتمنوا هذا التعامل يكون عندهم امتداد حتى للقنصلية في فرنسا. أسبوعين هذه باش مشيت للقنصلية ديال مرساي في القنصلية ديال مرساي باش نعمل 4 لي باسبور. عندي 4 ديال الدراري. خلصت لهم 80 اورو الباسبور. ابري لي فري بور لي فوتوكوبي 40 اورو. القنصلية ديال مارساي جيت باش نصور الباسبور ديال البنت ديالي. Donc à l'entrée, ils m'ont dit qu'il faut payer au moins 10 euros pour les photocopies. Donc si tu amènes la photocopie, donc ils les acceptent pas. Deuxièmement, les timbres, ils font 600 dirhams, ils nous le comptent à 80 euros. بسم الله الرحمن الرحيم. مهزله في الحقيقه والصراحه مهزله في القنصليه المغربيه وما رضاوهاش في مارساي وما رضاوهاش للمغاربه وبصفه عامه كاع المغاربه كاملين. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن جعله الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر. فالشر بدأت قريب 4 سنوات هذه وخلينا يعني نستفحل. الآن عم وطم، ليس هناك فرد من أفراد الجالية بهذه الناحية ناحية الدائرة القنصلية لمارسيليا إلا ويعاني كلما جاء للقنصلية. غلاء الإجراءات، سوء المعاملة، عدم تطابق قيمة التنبر مع اليورو، الفوتوكوبي يعني بثمن فاحش باهظ. فاحنا القنصل ديالنا هاد الايام دار فوتوكوبي ديالكم اللي علموا حتى هو جا دارها التكنولوجيا حتى هو جا عمل وحده دار لها موظف. شوف الموظف اللي كنخصو ديالنا حنا اللي كنخلصوه باش ينفعنا ولا مقابل غير فوتوكوبي. ملي شافها كتمشى مزيان دار جوجات. كاينه اهانه للمواطن المغربي في الوقت انه الدور ديال القنصليه المغربيه هي تسهيل المسائل على المواطن المغربي. والا اذا كانت الاداره المغربيه وكنعرفوا هذه المساله، انا بالنسبه لي سنوات الرصاص باقي فيها شي شويه، لان كاين تجاذب بين الناس اللي بغاو الدرب ديال حقوق الانسان وتقويه المجتمع المدني باش نمشيو لقدام، وكاين ذاك النصف الاخر ديال المخزن ومنه هذا الصنف هذا اللي باقي شاد الحبال باش يدافع على المصالح ديالو. هذا هو التحليل السياسي البسيط اللي عندي انا شخصيا، هذا الموقف ديالي. اذا كنا غادي نديروا المصالحه فباسم من؟ خصنا نجمعوا هاد الناس كلهم اللي تكلا لهم رزقهم ونسولوهم. دونك انا كنقول بلا في تدفع لقدام. ماشي ضد الانسان،
حنا غير يعادينا القنصل يكلمناش، ما يخدم المصالح للناس، حنا ما يقمرش الناس. شتي داير 5 اورو 6 اورو الباسبور، راه سي اون سوم دارجون، راه قد لي كيجمع التريزور، قد لي كيجمع هو يدير في جيبو. فين حنا واعدين؟ فين غاديين؟ فلوس كثيره كثيره كثيره. 5 اورو حنا ب 20 سنتيم كنا كنبيعوا الفوتوكوبي، شرينا البيرو في ارض، لان الفوتوكوبي حنا اللي كنا كنتصرفوا عليها الميكان ريجيونال ديال مارساي، شرينا بها بيرو في ارض، وكنا باغيين نزيدوا نتقدموا بها لقدام، وجاو خطفوها قناصيله، ماشي شي واحد قنصل ولا الاخر، خلاه فلوس عداد اموال كثيره. 5 اورو ولا 6 اورو بار باسبور، 40 باسبور ولا 5 يورو نقصوا حنا. شي كيقول لك خرج، شي واحد ما عطينا الحقيقه، شي كيقول لك عطيك 10 اورو، شي كيقول لك عطيك 15، شي كيقول لك سي با هوموجين، باش تعرف بان تشفات، بان السرقه في السوق باينه، السرقه في السوق باينه. واحد يجي يقول لك عطيك 5 اورو، واحد يقول لك عطيك 10 اورو، واحد يقول لك 15 اورو. ضربها في النومبر دو باسبور في بار جور. فوالا الوغ 20 اورو بار باسبور، لو نومبر دو باسبور ايديتي بار جور. فين كيمشيو الفلوس؟ ما نافعينش الدوله، ما نافعينش القنصليه اللي راه غادي لابرا نقولوا راه كيجمعها غادي يصبغها ولا غادي يصاب شي حاجه، ريان دي تو. سي دو لارجون اللي كيمشيو لعيد المسؤول. انا بالنسبه للمشكل ديال مارساي، ديال هذا السيد تاع مارساي، يعني حوايج دارهم السياسيين، يعني طريقه قانونيه مزيانه مصوبه وكل شيء، ولكن كنظن ما تكفيش الان، لان المشاكل وصلوا 500 سيناتور وصلت، 600 سيناتور وصلت العام اللي فات، ودي روسي والاجتماعات ولي جورنال وكل شيء هذا. مالغري كل شيء هذا الشيء هذا الاداره ما تحركتش. ونيفو د مارساي مو جو بروبوز بالسياسيين بالاخر بالتضامن مع الاخوان تاع مع المكتب نتاع اليوم، مع الجمعيات اخرين، كونوا ديليغاسيون، نطلبوا رونديفو مع البرلمان، مع المسؤولين المجلس، مع الوزراء، مع المجلس، مع حنا غاديين. دونك شنو ديليغاسيون نمشيو ب 15 20 30، سي فو بوندر ان كار اون فا بوندر ان كار اون فا يالي، يا با دو بروبليم. كاين مثل كيقول الصمت جبن، الصمت خيانه، الصمت ادانه، الصمت مقبره الواقفين. قلب راه عامر على ديك القنصله بزاف كاع، اللهم من ضمن كار، اللهم من ضمن كار. وكندوماندو سيدنا نصره الله محمد الساز يدير لنا هذا الشيء هذا، يشوف الحال ديالو كيفاش داير. الا عنده العمال ديالو عزازين، احنا كسفير، احنا كسفراء هنايا كما قال الحسن الثاني الله يرحمه.